السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ والنهارده نصيحة عن البطاطس المقلية. لما نيجي نحب نعمل بطاطس مقلية لازم ننقعها قبل القلية. بننقعها من نص ساعة لساعتين، ده اكتر حاجة. ليه بننقعها؟ عشان نتخلص من مادة الاكريلاميد. المادة دي يا جماعة خطيرة جدا، بالذات لما البطاطس بتتعرض للحرارة بتبدأ تتفاعل مادة الأكريلاميد، والمادة ديت مضرة جدا للصحة وبتعمل أمراض مستعصية. تاني نصيحة في البطاطس، لازم تديها سلقة بسيطة. ليه بتديها سلقة بسيطة؟ علشان مادة البكتين اللي في البطاطس، وعشان البطاطس تبقى ماسكة نفسها. تالت نصيحة في البطاطس، رش عليها بعد السلق وبعد ما تنشف وتبرد، رش عليها شوية نشا. ليه شوية نشا؟ طب ما البطاطس فيها نشا أصلا، لأن النشا اللي بنغلف بيه البطاطس هو نشا الذرة، لكن نشا البطاطس بيبقى فيه سكريات عالية فبتتحرق بسرعة. أما النشا الذرة فبديها فرصتها في القلي. وبس كده، يا رب اكون فدتكم. ما تنسوش تدعموا القناه وتعملوا لايك وشير وسبسكرايب، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.